مساء الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui راح ندير لكم la tarte aux fraises اللي كانت demandée من عند une abonnée. دوك نكتب هنا اسمها باش تعقل روحها. فوالا راني درت لكم la tarte aux fraises وراهم جايين d'autres tartes. ان شاء الله كامل لي فروي نديروهم. الوغ هاد لا تارت ان شاء الله تعجبكم. سي اون بات اللي راح تكون بزاف بنينه وكنت درت معكم لا غوسيت تاع لا تارت avec une crème diplomate نديروها اليوم et بلا فريز bien sûr كيما قلت لكم. الوغ تبعوا معايا لا غوسيت ان شاء الله تعجبكم. بسم الله نبداو. un œuf, 250 ml de lait, 50 g de sucre cristallisé, 35 g de maïzena, vanille et sel. La deuxième étape, on a la crème chantilly. Alors, on a 60 g de poudre de chantilly avec 100 g de coulis de fraises. Le coulis de fraises, c'est les étapes de la crème pâtissière. Alors, la crème diplomate, où je fais une crème pâtissière avec la crème chantilly. D'accord. Alors, bismillah, vous prenez votre récipient où les œufs avec le sucre et la pincée de sel. Le fouet manuel, bien sûr. Voilà. Après, تزيدوا la quantité تاع la maïzena وتزيدوا تخلطوا بلو فوي مانيوال كيما دائما نقول لكم باش ما يجوناش لي غرومو وكلشي يكون نت اليس. فوالا تخلطوا انرجيكمون كيما راكم تشوفوا. ابري تزيدوا الحليب يكون سخون، لو لي يكون فريمون شو وتخلطوا بالعقل مع لو ميلونج وراكم تخلطوا او ميم طون باش لي زو هذوك ما يطيبوش. فوالا وما نديروش كامل لا كونتيتي في لو ريسيبيون. شوفوا ديروا نص لا كونتيتي هذيك دون اون كاسرول. انا برك حطيتها في هذاك لو بول، نتوما تحبوا من لا كاسرول ديريكتومون تفرغوا، فهمتوني؟ فوالا ومن بعد ديروا كامل لو ميلونج في لا كاسرول اي سور فو دو وتبقاو معاها بلو فوي حتى طيب لا كريم باتيسيير. لا فاني ما نديروهاش حتى لا فان، حتى نطفيو لو فو على لا كريم. تري بيان. الوغ لا كريم هذاك لو كولي كنت درته لك باردون ما كنتش درته لكم، لا استغفر الله. هذاك لو كولي عندكم طون بور طون لا فريز افيك لو سكر وتخلطوا ديروهم سور لو فو حتى يجيكم ان كولي ومن بعد تميكسيوهم افيك لو برا ميكسور. كاش نهار باذن الله نديرها لكم. انايا هذه سي ما توش بيرسونيل، هي نورمالمون لا شانتيي تطلع بالماء ولا بالحليب، انا حبيت نطلعها بلو كولي دو فريز باش ما نديروش كامل لاغوم. انا ما نحبش لي زاغوم بزاف باش نبقاو توجور في الناتورال، فهمتوني؟ يعني فريز في فريز تاع الصح ماشي لاغوم. الوغ طلعت لا شانتيي بلا فريز وما درتش كامل لاغوم هذاك تاع لا فريز. فوالا وكلش جانا ناتورال اي سيتي تري تري بون. جربوها وقولوا لي رايكم. لا توش تاع سومي كيك. ادعوا لي بالخير وبعثوا لي فو روتور في لي فوتو نشوفهم ونحطهم في مون جروب اي في لي ستوري فيسبوك انستغرام ان شاء الله. فوالا الوغ كيما شفتوا غير طابت لا كريم باتيسيير درت لها لا فاني وغطيتها هنايا ببابي فيلم او كونتاكت. داكوغ خلوها ا تمبيراتور امبيون. الوغ هنايا نجيو لا دوزيام ايتاب سي لا بات سابلي. هنايا هاي اللي كنت درتها معكم ديجا، دوك نحط لكم هنايا فيديو كنت درتها باش ما نعاودهاش سينو لا فيديو تجي بزاف طويله. فوالا هاي لك كيفاش جات. الوغ انايا اليوم ما عنديش بابي كويسون فيكو على بالكم لو كونفينمون هذا ما راناش نخرجوا بريسك، ما راناش نخرجوا غير كي نقضيو فريمون كلش على فوا. دونك كي تخصنا حاجه ننساوها وما نقدروش نخرجوا. الوغ خدمت الونسيان بلا فارين كيما راكم تشوفوا، ما تكثروش لا فارين. فوالا هنا هاميك لي مول اللي شفتوهم معايا هادوك، خيرت هادوك لي مول اوفال. هنا راني نفتح في لاباط. شوفوا كيفاش كي ما يكونش لو بابي كيفاش خدموا بلو كوبات. هذه انا هكا نخدم، سي ما فاصون اللي نخدم بها كي ما يكونش لو بابي. فوالا بلو كوبات و لا فارين شويه ما تكتروش اي وتحلوا او ميم طون بلو رولو ا باتيسري وبيدكم هكا شويه. فوالا تري بيان كيما راكم تشوفوا. زيدوا تفتحوها شويه ترققوها ماشي بزاف وما تخلوهاش خشينه بزاف.
alors هاوليك لي مول. شوفوا انا هذه سي ما ميثود داكور. هذه لا ميثود تاع سومي كيك. شوفوا كيفاش نخدم بهاد لي مول هادو شغل سي دي سيرسو. انا ما فيهمش من تحت هذاك اللي يجي من تحت. الوغ شوفوا لا ميثود تاعي كيش نخدم بها فوالا باش يجيو فريمون نيت في لي كوتي ودوك تشوفوا لو ريزولتا يجي فريمون ان ترافاي بروبر بروفيسيونيل. فوالا شوفوا كيفاش تحكموا بالحبه. هايلك منها ما فيهاش خدمه بزاف ما تعياوش ومنها سي ان ترافاي بروفيسيونيل اي بروبر كيما كنت قلت لكم. فوالا شوفوا سي سامبل ميم لي ديبيوتونت تقدروا ديروها حاجه سهله. خير ملي تحكموا اون بول وتقعدوا تعبزوا فيها وتعياو. فوالا سا سي بلو براتيك. سوبر فوالا تري بيان. هنا خدمنا النص تاع لو لي مول ولا لي زامبورط بياس كيما حبيتو. فوالا هنايا كانت بدات تلصق شويه زدت شويه فارين ورفتها بلو كوبات وشوفوا نحيت ليكسيدون هذاك تاع لا فارين نحيتو ليكسي دو فارين. الوغ هنا تانيت جبت لو بلاطو تاعي بيان سور كنت رشيتو شويه بلا فارين بون لا بات سابلي ولا بريزي ولا سكري ما تلصقش داكور مي توجور ناخدو حذرنا في بلاصه لو بابي كويسون نديرو معليش شويه فارين ما رانا خاسرين والو ماشي حاجه ما ديروش بزاف. فوالا باش باسكو تيبس لكم لا بات ما تكتروش. فوالا هنايا لا بات اللي بقات شوفوا كيفاش عاودت لميتها ما عجنتهاش. فوالا دوكا رانا رايحين نخدموا لي بور. شوفوا كيفاش ديروا تحكموا ان كوبات ولا بالموس دوك ومن بعد تشوفوني خدمت بالموس اللي ما عندوش لو كوبات. فوالا شوفوا كيفاش تخدموا لي كوتي تاعها. فوالا شفتوا شحال سي فاسيل. فوالا très bien. شوفوا تزيدوا تخدموا هكذا بيدكم بصبعكم شويه ماشي حاجه باش تزيدوا ترققوها تاني شويه فيكو هاد لاباط تاني فيها شويه لو فيغ شيميك. دونك تتنفخ لكم شويه دونك رققوها ماشي بزاف وخليوها شويه خشينه. فوالا باش دير ليكيليبر اونطر باش نديرو ليكيليبر اونطر لا باردون لا بات اي لا كريم. فوالا راكم شفتوا الاولى كيفاش خرجت هذه لا دوزيام. فوالا ومن بعد شوفوا اللي بقاو ليكسي دو بات تنحيوه سوا افيك لو كوبات كيف ولا افيك لو كوتو كيما راكم تشوفوني. فوالا تري بيان. وهادوك لي شوت بيان سور ما نعجنوهمش راكم شفتوني كيفاش خلطتهم. فوالا هنايا لا كريم ديبلومات اي بريت. خلطت كلش خليت لا كريم باتيسيير بردت à température ambiante عاودت خلطتها بلو بيتران بلو فوي بيان سور و رميت لها لا شانتيي هذيك اللي كنت طلعتها مع لو كولي دو فريز. فوالا هايليك وما تخلطهم كامل على فوا. فوالا لو ريزولتا فينال. هايليك لا بات طابت. شوفوا لا كويسون تبعوني ليش هي لا كويسون لازم تكون هكا تكون دوغي ما تكونش كلير بزاف باسكو لا بات تكون خضراء اون بلوس دو سا. لي تارت تاع لي فروي اللي فيهم دي كريم pâtissière ou la crème diplomate et tout فيهم الحليب فيهم du liquide donc qui يباتوا et tout même la première nuit زعما يباتوا ليله وحده le lendemain يوليو طريين دونك هذيك لا بات تكون شربت لا كريم دونك ما يولي لكم ما توليش بنينه فهمتوني. دونك لازم تكون لا بات كروستيونت تري بيان. طيبوها مليح باش يكون عندكم ريزولتا امبيكابل. هنا خديت ان تامي وراني كيفاش نفهمكم نحي هذاك ليكسي دو بات هذاك اللي ما يعجبناش في لا طارت باش تجينا ممسوحه. فوالا هنا تاني بقيت في لو تامي ودرت شويه سكر غلاس. بون هاد ليطاب اللي ما حبيتش ديرها ما ديرهاش انا هذا لو ديكور تاعي بيرسونيل. الوغ درت سكر غلاس باش على لي كوتي يكون مالغري كو لا كريم راح تشربو مي معليش انا حبيت نديرها ما يبقى شويه معليش تبان حاجه شابه. فوالا يعني تكون لا كريمي لا فريز في الوسط اي لو سكر غلاس يكون على لي كوتي باش يكون ان طرافاي فيني كيما قلت لكم. الوغ هنا جي بري une poche jetable avec une douille cannelée simple يعني normal poche à douille وراني نحط
في لا كريم ديبلومات. الوغ البنات لا كريم ديبلومات هذه فريمون بزاف بنينه، تجربوها. ما شاء الله فريمون، سورتو كي ما ديروش لي زاغون مع بالكم يجيكم ان غو ناتوريل بنه ولا غير بنه. ما شاء الله جربوها وقولوا لي رايكم. الوغ توجور نعاود لكم لا ميثود هذه تاع لو كوبات. شتو انا نخدم بزاف بلو كوبات، فريمون سي ان اوتي انديسبونسابل في لا كويزين. فوالا الوغ بسم الله نبداو هنا لو بوشاج. شوفوا كيفاش انايا ندير، كل وحده لا ميثود تاعها، كل وحده لو ديكور اللي حبيت ديرو. انا راني ندير لكم لا كاميرا هكا ثقيله باش تشوفوا مليح كيفاش راني نخدم، باش كامل تقدروا ديروها. فوالا تبعوا برك. شفتوا سي فاسيل اي بو سامبل اوسي. على بالكم بون اللي جيتو جدد مرحبا بكم. دخلتوا لا فامي تاع سومي كيك، مرحبا بكم كامل. دونك اللي ماجي موالفين يشوفوا بزاف لي فيديو تاعي اللي ماشي لي زونسيان فريمون. انا سومي كيك معروفه بلا توش تاعها تري تري سامبل، معروفه بلا سامبليسيتي في لو ديكور تاعها. فوالا الوغ هنا لو جروب راني كتبته لكم فو روتور افيك سومي كيك، تما بعثوا لي فو روتور نشوفهم ونحطهم بوبليكاسيون، ولا نتوما فو بوبليي وانا نحطهم. فوالا تري بيان. شفتوا شحال، وشوفوا لا كريم، لا كولور تاع لا كريم ناتوريل فريمون ما شاء الله، ما جاتش هذيك حمراء هذيك، انا جام با نحب تو سكي باستيل. فوالا هنايا جي بري لي فريز بيان سور، تغسلوهم تري تري بيان وتنشفوهم بيان سور، تقسموهم كيما راكم تشوفوا بالموس بيان سور. بون تقطعوهم كيما راكم حابين نتوما. انا لو ديكور تاعي جاني هكا تمتم انسبيراسيون سور بلاص جات، دونك حبيت نقطعهم اون 4. و هذه سي لا جولي فوالا ولا ناباج بيان سور، وديروا لهم كامل كيما راكم تشوفوا بالعقل. جربوها وبزاف تعجبكم، كيما قلت لكم ناتوريل، تجيكم تري تري دوس. فوالا هنايا حبيت ندير لكم حبات، سينو لا فيديو تجي بزاف طويله، ما حبيتش ندير كامل الحبات لو طوني نقسم لا فريز اي تو. فوالا كيما راكم تشوفوا ونحطوا لي فريز تاعنا كيما قلت لكم. هذه ديكوراسيون سومي كيك، كل وحده دير لا ديكوراسيون اللي تحبها، دائما نقولها لكم ونعاودها لكم. فوالا تري بيان. اي فوالا هذه هي لا تارت فريز تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم وتكون عجبت لابوني لي دومونداتها. فوالا ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي رايكم اون كومونتير، تبعتوا لي لي فوتو كي تجربوها نشوفهم ونحطهم في مي ريزو سوسيو. فوالا شوفوا هذيك لاباط كيفاش طابت، شوفوا لي كوتي كيفاش طابوا دوري. لا كريم ديبلومات هذيك جات فريمون ما شاء الله شاده روحها بنينه. شوفوا راني نوري لكم هنا في لاباط، شفتوا كيفاش يجيو لي كوتي ممسوحين. فوالا هذه هي. فوالا مي ريزو سوسيو فيسبوك اي انستغرام، تحبوا تبعتوا لي فيهم مرحبا بكم. فوالا الوغ هنا كنت صورت لكم لا كونتيتي كامله اللي دارتها لي باش تشوفوا، ماشي غير 4 حبات اللي وريتهم نو. الوغ هاي ليك لا كونتيتي كومبليت، درت دو ديكور ديفيرون كل واحد واش يحب. فوالا هادوك حطيت فيهم حبه كومبليت. فوالا ان شاء الله لا فيديو تكون عجبتكم، تهلاو في روحكم، على بروشين فيديو ان شاء الله.